السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله يلقاكم la vidéo ديالي وانتم في صحة جيده. ان شاء الله غنشارك معكم الروتين ديال هذا النهار البنات، باش ما فيه شنو درت فيه. ان شاء الله بقاو معايا البنات باش تمشيو فين. ما تنساوش like la vidéo، وإلا كنتي اول مرة كتشوفي قناتي مرحبا بك والف مرحبا. نتمنى انك ديري اشتراك عندي في القناه، ديري زر abonner ان شاء الله باش تكوني تنتيا من العائلة ديالنا، ومرحبا بالجميع. هنايا البنات غنشارك معكم نهاري، درت فيه شله حوايج، درت فيه شله امور. هنايا البنات راه فقت الصباح وجدت هاد الكرص هادو، وهذا هو الفطير ديالي، البيض بالكاشير والفرماج، فيه ديال الزيت البلدية واتاي وصافي. وكان بقات لي درت واحد كيكة البارح حيدتها من الثلاجة هي باش فطرنا. ومن بعد البنات غادي نطلع للسطح ان شاء الله، غادي نصبر شي حصاير هادوك اللي كنفرش تحت الزربيه موسخين ليا، حيت كنت خملت هاد الايامات الدار. ايوا صافي، ان شاء الله غادي نخليهم ينشفوا ليا بما ان شاء الله نرجع عند ماما. غادي نمشي عند ماما ان شاء الله، غادي دير تماك واحد الصدقة ان شاء الله تخرجها للجامع، وتجي كذلك اختي هي وليداتها. هادي راه هاد الروتين هذا ديال العطلة البنات. صافي، ان شاء الله غنتجمعوا تماك، غنوجدوا الغدا، غنوجدوا العشاء، غنضحكوا، غنشطوا ان شاء الله. ايوا الله يخلي لكم ولياتكم يا ربي، والله يحفظهم لكم يا ربي، امين. هنايا البنات كما كتشوفوا هذه الكيكه وكما كتشوفوا راه طالعه كتجي زوينه. déjà شاركت معكم الطريقة ديالي ديال الكيك العاديه. وهنايا النعناع راه لقيتو هذاك اللي عمرت به اتاي، ضروري كما قلت لكم ونعاود نقول لكم انا اتاي بلا النعناع راه ما كيحلاش ليا. ايوا صافي، هنايا البنات طلعت للسطح، راه كانت شمشه مشمشه مشمشه تبارك الله، كانت الشمس كما كتعرفوا. هاد la semaine اللي دازت راه دازت واحد الحرارة تبارك الله ما شاء الله. الله يرحمنا يا ربي بشي شتيوه يا ربي، امين. كما قلت لكم البنات، هنايا صبنت هاد الحصاير، فركتهم مزيان وعلقتهم، نشرتهم باش ضربهم الشمس. هو دغيا البنات نشفوا ليا، يعني راه ما بقاوش كاع النهار كامل في السطح. كما كتعرفوا الحصير راه كيكشفوا بالشمس. ايوا هذا ما كان حبيباتي. ومن بعد البنات غادي نخرج ان شاء الله، نشد الطريق نمشي عند الوالده. ان شاء الله كما قلت لكم غدير واحد الصدقة للجامع تخرجها في سبيل الله. كما كتعرفوا ان الصدقة كتبعد البلا والباس وكتبعد اي حاجة خايبه. الله يبعد علينا الوجوه الخايبين، الله يبعد علينا شر الخلق يا ربي. اللي بغى يأذينا ويأذي وليداتنا الله يبعدو علينا، واللي بغى لينا المضره الله يبعدو علينا يا ربي. والله يلهي بحياته، والله يعفو على كل واحد يا ربي، امين. والله يعفو على كل واحد مريض، الله يعفو عليه، الله ينزل عليه الشفاء، والله يرزق كل وحده داكشي اللي كتمنى في حياتها يا ربي، امين. ايوا هذا ما كان حبيباتي. هنا راه خرجت vite fait vite fait، الزربه بزربه، راه خرجت مشينا عند ماما انا وليداتي. ايوا صافي، راه غنشارك معكم البنات غير الدخلة ديال الدار ديال ماما، حيت كما كتعرفوا déjà قلتها لكم عاود صلحتها كلها، عاودت الصباغه، عاودت la cuisine كلها من A à Z ان شاء الله حتى تقاد كلشي. دابا راه مازال ما قدات كلشي، غير دابا يلا سالوا الاصلاحات، ان شاء الله غادي تقاد كلشي. ان شاء الله غادي نحاول نشارك معكم une petite vidéo ديالها ان شاء الله. كما كتشوفوا هذه الدخلة ديال الدار، درت هاد البلاكار ديال الصبابات وهاد لافافو هنايا ما كنتش هنايا، ودرت هاد الباب ديال الخشب، الطواليت حتى هي عاودتها كلها، و la cuisine كما كتشوفوا درت فيها هاد الكوزينة اللي محلوله. وهاد البيت ديال الضيافة راه داك النهار اللي فرشناه وقديناه يلا خرجوا منه الصباغه، درت هاد الصباغه ديال الخيال واقيلا البنات، هادي في اللون ديال الكاشيري، صراحة زوينة وواعره وكتعطي واحد المنظر واعر. ان شاء الله مازال غدير التلفازه، مازال غدير الخوامي ان شاء الله، مازال غدير الطبلة، مازال غير ما نزلناها الخاميه ديال الباب، وواحد الطابلو غنديروه الفوق en face ديال الباب. ان شاء الله كلشي غيجي متول. غنشارك معكم البنات la vidéo، ما تمشيو فين ان شاء الله حتى تسالي كلشي على خاطرها، حتى يعني تدير كلشي ان شاء الله. غادي نشارك معكم la vidéo اكيد كما كتعرفوا يا البنات. وهنايا البنات راه لقيتها déjà كتوجد في الدجاج، هنا راه درت الدجاج ديالها كيطيب ديال كسكسو، ان شاء الله غادي نديرو كسكسو. المهم راه كلكم البنات كتعرفوا ديروا كسكسو بلا ما نبقى نشارك معكم الطريقه. ايوا هنايا البنات راه كتسقيه الوالده، الله يعطيها. يعطيها صحتها والله يشافيها يا ربي، والله يخلي لكم والديكم يا ربي، راه هما تاج فوق راسنا، الا ما كاينوش الوالدين راه ما كاينه حتى حاجه. الله يخليهم لينا يا ربي، والله يطول في عمرهم يا ربي امين، والله يشافي الجميع يا ربي امين، الله يتقبل من الجميع اي صدقه كيديرها. حنا كما كان يعني هادشي متعودين عليه، يعني هادشي ما كيتقالش. حنا كل مده ان شاء الله راه كنديروا صدقه وكنخرجوها في داكشي في سبيل الله. حبيباتي، هنايا راه وجدنا جوج ديال القصريات ديال الكسكس، ان شاء الله غادي يديهم الوالد وخويا للجامع. ايوا صافي، هذا هو نص ديال النهار ديالنا، ان شاء الله غادي ندوزو النص الاخر. هنايا كنغسل شي ميعنات كانوا عندنا، داكشي اللي باش وجدنا الغدا وكلشي كنحيدهم عليا. ومن بعد البنات غادي نقي هاد الحوته هادي، غادي نديرها في الطاجين. غندير لها واحد الطريقة البنات مختلفة وطريقه غريبة وعجيبه، واني كتجي واعرة واعره. ان شاء الله غنشارك معكم الطريقة ديالنا. غنوجدها بالخضريه البنات، غندير لها اللفت وخيزو والتشرموله العادية ديال الحوت، وغادي عوض من نفرش ليها خيزو واللفت غادي نفرش ليها هذه الطريقة ديال الوالدة الله يخليها ليا، كتجي البنات واعرة واعره. اول مرة صراحة ناكلها بهذه الطريقه. كنفرشوا ليها العواد ديال القزبور ومعدنوس، كنقيوهم مزيان، كنغسلوهم مزيان وكنفرشوهم لتحت ديال الطاجين. عاد كنديروا ليهم، كنحطوا الحوت ديالنا اللي شرملتو. المهم راه كلشي غتشوفوه la vidéo، راه باين، راه شارح نفسه. هذا هو الروتين ديال هذا النهار حبيباتي، ان شاء الله نتمنى انه يعجبكم. وإلا وصلتي la vidéo حتى لهاد النقطة هذه، ما تنسيش حبيبتي ديري واحد ال like باش ان شاء الله تدخلي باش نطلعوا la vidéo شويه. راه الا كان تفاعل ان شاء الله غادي نحاول نحط لكم فيديو كل سيمانه، هادشي اللي جهدي عليكم ان شاء الله. راه حتى التفاعل ما بقاش بزاف في اليوتيوب. نتمنى ان شاء الله يعجبكم la vidéo ديالي، وكما قلت لكم ما تنساوش like والاشتراك في القناة الا كنتي اول مرة كتشوفي هذه القناة هذه. مرحبا بك والف مرحبا، اكيد غادي تنوريني وغادي تشرفيني. وهذا ما كان حبيبتي، غنخليكم هنايا الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامه. رجلي على رجلك نمشي وتيطلع نهار، عيني على عينك تيشهدوا نجوم القمر، يدي على خدك تينشفوا مواجو البحار، اجي دهويني اجي يا العمار. رجلي على رجلك نمشي وتيطلع نهار، عيني على عينك تيشهدوا نجوم القمر، يدي على خدك تينشفوا مواجو البحار، اجي داويني اجي يا العمار. غرامك انا شرفني اجي لعندي داويني، زينها يقتل ويحيي نشوفها ترجع الروح. غرامك انا شرفني اجي لعندي داويني، زينها يقتل ويحيي نشوفها ترجع الروح. والروح طيح انا مرض الحب قبيح، ما صابولوش دوا حتى في المريخ. والروح طيح انا مرض الحب قبيح، دوايا عند الليل دا قلبي وعقلي. غير ضحكة منك القمر كيزيد يضوي، نهار يدوز معاك تانية ورا تانية تجري، شنا عملتي فيا العيلة رسلبتي عقلي.